مع رائحة هذا العام الجديد يولد للحياة أمل. هناك أناسا كحاملين النسل، صحبتهم شرف ورفقتهم اعتزاز، والتواصل معهم حق ونسيانهم محال، والدعاء لهم واجب. اللهم احفظ أحبتي فيك، واغمرهم بحبك وحب من يحبك، واعطهم خير ما يتمنون، واكتب لهم السعادة أينما حلوا وأينما ذهبوا. بداية هذا العام، ربي لا تريني في أهلي وأصدقائي وأحبائي أي مكروه. أسألك اللهم الصحة والعافية، اللهم اجعلها سنة خيرا وبركة. أسأل الله لكم أيها الأحبة في السنة الجديدة علو القدر وانشراح الصدر واستجابة الدعاء، وأن يحفظكم ويرعاكم. اللهم إني أسألك أن تبارك لنا في أيامنا القادمة من السنة الجديدة، ولا تفجعنا بفقد الأحبة، فلنحاسب أنفسنا أيها الأحبة كيف أمضينا هذا العام، فإن كان خيرا حمدنا، وإن كان شرا تبنا لله. اللهم اجعل لي ولأحبتي خير الأمور في عامنا الجديد. اللهم زين أيام أحبتي في العام الجديد بكل خير وسعادة، وكل عام وأنتم بألف خير.